أهلا بالجميع. أتمنى تكونوا بخير. احنا النهاردة هنتكلم على ازاي ان انت تابديت البوزيشن، ازاي ان انت تابديت المومنتوم، ازاي تحرك اي اوبجكت بناء على معادلات الحركة الأساسية، سواء من المومنتوم برسبكتيف سواء من البوزيشن برسبكتيف. وكمان هنتعلم في المرات اللي جاية ازاي تقدر ان انت تعمل ابديتنج كمان، او تعرف الانرجي بتاعه السيستم تتعامل معها ازاي. ريكاب سريع، انت لازم تبقى عارف الكلام اللي هيتقال دلوقتي، وهو ازاي تجيب البوزيشن ابديت بتاع اي حاجه. كلنا عارفين ان الفي افريج ما هي الا change in position over change in time، وبالتالي عارفين الفي افريج هو ار فاينل ماينس ار انيشال اوفر دلتا تي، وبالتالي الفي افريج ما تايمز دلتا تي ما هي الا ار فاينل ماينس ار انيشال. ونقدر نجيب الفاينل بوزيشن اللي هو عباره عن الانيشال بوزيشن بلس الفي افريج دلتا تي، او الفي افريج الافريج سبيد او الافريج فيلوسيتي اللي البارتكل ده بيتحرك بيها او الاوبجكت ده بيتحرك بيها، تايمز التايم اللي هو كان ماشي فيه بالسرعه دي. يبقى دي البوزيشن ابديت. الموضوع كده بينتهي، وبيتفضل عندنا ان احنا نشوف هو المومنتوم ابديت عباره عن ايه. المومنتوم ابديت ما هو الا يعني جاي من قانون الحركه، نيوتنز سكند لو. ونيوتنز سكند لو بيقول لنا ان الاف نت ايكوال ام، الماس بتاعت البارتكل، في الافريج اكسلريشن، which is بكل بساطه الاف نت ايكوال الماس مضروب في التشينج في الفيلوسيتي بير تايم. ونقدر نقول ما هو الا ام دلتا في اوفر دلتا تي. ونقدر نرتب المعادله بالشكل التالي، ان الاف نت دلتا تي اللي احنا بنقول عليها الامبولس ايكوال التشينج ان مومنتوم اللي هو الام دلتا في. علشان الناس تبقى فاهمه احنا ضربنا انهي تو ايكويشنز، هو او الليفت هاند سايد اللي هو الاف نت مضروب في الدلتا تي من اخر حاجه في الرايت هاند سايد. طيب هتبقى عندي ان انا ارتب الدلتا في، ان انا بقول عليها هي الفي فاينل ماينس في انيشال، الفاينل فيلوسيتي بتاعت البارتكل ماينس الانيشال فيلوسيتي بتاعت البارتكل، وبيساوي الاف نت دلتا تي. الكلام ده هيوصل معايا في الاخر ان ام في الفي فاينل ماينس الام في الفي انيشال ايكوال اف نت دلتا تي. يعني الام في فاينل والفي انيشال يا شباب ما هو الا مومنتوم فاينل بتاع البارتكل ماينس المومنتوم انيشال بيساوي الاف نت دلتا تي. ونقدر نوصل في الاخر للايكويشن الظريفه بتاعت الفاينل مومنتوم. وان انا اقدر اعرف الفاينل مومنتوم بتاع اي بارتكل لو عرفت حاجات معينه. ايه هي؟ اول حاجه لازم ابقى عارف الانيشال مومنتوم بتاع البارتكل ده كام. تاني حاجه لازم ابقى عارف النت فورسز اللي بتاثر عليه. لو انا حطيت الانيشال مومنتوم بلس الاف نت اللي بتاثر على البارتكل تايمز التايم اللي الفورسز دي كانت بتاثر فيه، بلاحظ ان انا فعلا عارف الفاينل مومنتوم. اخر حاجه ازاي ان انا ابديت البوزيشن in terms of final momentum. بنعمل combination بين المومنتوم ابديت والبوزيشن ابديت، واللي هو بيكون عباره عن البي which is المومنتوم اللي هو ام في. لازم تبقى عارف ان الفي ممكن تبقى constant ممكن تبقى average، وفي الحاله دي التشينج في وان اقصد الفي افريج او الافريج فيلوسيتي ما هي الا مومنتوم بير ماس. وفي الحاله دي نقدر نقول لو عوضت المومنتوم بير ماس مكان الافريج فيلوسيتي الموجوده في البوزيشن ابديت ايكويشن، بنقدر نوصل في الاخر ل ابديت البوزيشن in terms of momentum. والنقطة دي مهمة لأن المومنتوم المستخدم في الحالة بتاعتنا هو المومنتوم فاينل اللي أنا بأبديته على
الفي فاينل. ده ابروكسيميشن ظريف على الريفرنس اللي احنا شغالين منه، ودي الحاجات الاساسيه بس اللي انت هتبقى محتاج ان انت تبقى عارفها كويس. احنا النهارده هنعرف ازاي نطبق البرنسبل ده على السبرينج، بس قبل ما اطبق الكلام ده على السبرينج لازم تبقى انت فاهم ازاي تعمل موديل بسيط. والموديل ده احنا هنبدأ بيه اكزامبل. الاكزامبل ده هيكون مجرد كارت بس ليها initial momentum، هأثر عليها بنت فورس بسيطة وهشوف حركتها بتبقى عاملة ازاي. لو انا عندي كارت والكارت ديت انا هعرفها ان هي مجرد بوكس، البوكس ده هيكون ليه بوزيشن، والبوزيشن ده ما هو الا فيكتور، والفيكتور ده انا هحط المكان بتاعه عند الاوريجين بوينت. بعد كده هقول اللي انا عندي ابعاد للبوكس ده، السايز بتاع البوكس اللي هو عباره عن اللينس والويدث وكمان الهايت. بدل ما اكتب لينس وويدث هايت ممكن اكتب مجرد لينس والويدث والهايت، بس هحط مكان ال والدبليو والاتش هحط مكانهم ارقام. ممكن احط اللينس وليكن ان هو ب2، ممكن احط الويدث بتاع البوكس ده مجرد نخليها مثلا 1، ونخلي الهايت اللي هو بيريبريزنت الثيكنس وليكن 0.5. طيب بمجرد ان انا خلصت اقدر ان انا انزل واشوف ايه الحاجات اللي هعرفها للكارت بتاعتي دي. اول حاجة لازم تفكر فيها هي ليها ماس ولا ملهاش. تاني حاجة هي ليها مومنتوم ولا ملهاش. تالت حاجة هي ليها مثلا initial position في حتة معينة. طبعا احنا حاطين البوزيشن بتاع الاوبجكت بتاعنا في نقطة الاوريجين، بس خلينا نتعامل مع كل حاجة ببساطة شديدة. طيب فلنفترض ان احنا هنعمل للكارت دي ماس، فهنسميها بكل بساطة كارت دوت ماس. والام هنا هي تعتبر مجرد ان انت تكولت، انت اكنك ضفت في البوكس بتاعك فيتشر. الفيتشر دي ان هو ليه ام. طبعا الكمبيوتر ما يفهمش ايه هو الام ده، بس انت اوريدي فاهم ان هي دي الماس بتاعت البارتكل اللي هي تعبر مثلا عن 0.5 كيلو جرام وليكن وهتعرف له مومنتوم فكارت دوت بي، واللي هو هيساوي ايه المومنتوم ده؟ هيساوي فيكتور. اوريدي هو فيكتور، والفيكتور وليكن هيبقى عند 0 0 0، يعني هو 0 فيكتور، الكارت ملهاش مومنتوم. وبعدين هتبدأ ان انت تقول طيب هل البوزيشن بتاع الكارت دي لازم برضو اعرفه ولا مش لازم؟ والله هو الطبيعي ان هو يبقى موجود، تمام. فالافضل يعني ان هو يتكتب. فعلشان احنا بنعمل بروجرام بسيط فمش ضروري ان البوزيشن يكون يعني متعرف في الحالة بتاعتنا. هو بمجرد ان انا حاطط الكارت خلاص هو البوزيشن موجود جوه. عايز انت تعرفه تاني مفيش مشكلة، ممكن تكتب كارت دوت بوزيشن، ودي بتساوي وليكن هتديها initial vector، بس مش ضروري لانه already موجود. طبعا احنا هنعمل while loop، والوايل لوب دي هتكون time اقل من 10 seconds مثلا. طيب دخلت جوه الفانكشن بتاعت الوايل لوب وهبدا ان انا اكتب النت فورس. طيب هي الاف نت عباره عن ايه؟ الاف نت اللي بتاثر على البارتكل بتاعي وليكن هتكون فيكتور، والفيكتور ده هيكون عباره عن 1 وليكن 0 0، يعني الفورس دي في الاكس بس. وكمان هنعرف الابديت اللي هيحصل في المومنتوم، وان هو الكارت كابس معلش ان الكارت دوت بي
مجرد ان هو الابديت طبعا اللي هيحصل في المومنتم بتاع الكورت، الانيشال فاليو بتاعتي زائد الاف نت تايمز دلتا تي. طبعا انت مش معرف اصلا دلتا تي، بس انا هقول لك تعرفها ازاي. الكارت بتاعتي انا طبعا اديت لها مومنتم، ناقص حاجه بسيطه ان انا ابديت البوزيشن. هو الكارت دوت بوزيشن هتساوي ايه؟ الكارت اللي هو البوزيشن الجديد بتاعي هو البوزيشن اللي الكارت كانت موجوده فيها اصلا، وهو معرف عند 000 بلس عباره عن اللي هو كارت مومنتم مقسوم على الماس بتاعت الكارت، وده مضروب فين؟ في الدلتا. كده انا كل حاجه خلصت، ناقص بس ان انا اشوف انيميشن. علشان تشوف انيميشن والدنيا تمشي كويس وما يكونش في اي مشكله، لازم تعرف حاجات اساسيه. ايه الحاجات الاساسيه دي؟ لازم تحط اول حاجه قبل ما تخش في الوايل لوب initial value للتايم. تاني حاجه لازم تعرف initial value للدي تي، وليكن انا هخلي الدي تي عباره عن 0.001، وهاجي هنا هقول ان الابديت اللي هيحصل للتايم هيكون عباره عن التي بلس الدي تي. علشان تفهم المعادله دي بكل بساطه، الاف نت انا عندي ثابته، المومنتم في قيمه انيشال عند الزيرو، عندي الكارد بوزيشن ليه انيشال فاليو عند الزيرو. يبقى دي حاجات ثابته في البدايه، ممكن نسميها باوندري كونديشنز، احنا بنبدا عليها المعادلات بتاعتنا. هنلاقي بعد كده ان الدي تي بتاعتنا 0.001 هتتضرب في الاف نت، وهتفضل كل شويه تتجمع على الكارت مومنتم، فنلاقي ان الكارت مومنتم بيزيد. بعد كده الكارت بوزيشن هيتجمع عليه المومنتم اللي هو بيتزيد مقسوم على الماس مضروب في الدي تي اللي انا معرفها بقيمه ثابته. يبقى ايه يا شباب اللي احنا بنشوفه دلوقتي؟ مومنتم بيزيد وبناء عليه بيتغير البوزيشن، بيزيد البوزيشن. في الحاله بتاعتنا دي بيزيد البوزيشن. احنا نقدر نشوف حركه للاوبجكت يعني بيعبر عنها الايكويشنز البسيطه اللي احنا كاتبينها. بعد ما تعمل البروجرام بالشكل ده، فليكن انا هعمل ريت، وريت ده اخليه وليكن 100، اخليه 1000، اخليه مثلا 100 ونشوف. بيقول لي السايز ماست بي ا فيكتور. اكيد طبعا انا مش معرب الفيكتور، يعني نسبيا كويس. بلاقي بارتكل بيتحرك، بس الخلفيه بصراحه يعني سودة، انا مش عارف اشوف حاجه. طب هو بيتحرك فين؟ ناحيه اليمين ولا ناحيه، طب هو بيصغر ولا ايه اللي بيحصل؟ فاحنا بصراحه يعني مش عارفين هو ايه اللي بيحصل دلوقتي. علشان تبدا ان انت تعرف ده، محتاج ان انت تاتاتش حاجه للكورت دي. هتقول له مثلا ايه؟ اتاتش وليكن تريل للكورت بتاعتي. عايز اشوف تريل للكورت ديت، بحيث لما البوزيشن بتاعها يتغير اشوف وراها خط يعبر لي عن التغير اللي بيحصل للبوزيشن بتاع الكورت دي. هلاحظ دلوقتي ان فعلا التريل ظهر، وان التريل ده بيجي من عند السنتر اوف ماس بتاعت او السنتر بتاع الكيوب بشكل عام. وبلاحظ ان الكيوب فعلا ماشي تجاه اليمين بالشكل الظريف اللي احنا شايفينه دلوقتي. تمام؟ فدي حاجة كويسة، اقدر بناء عليها افهم الحركات بتاعتي عاملة ازاي. ممكن انا اغير في قيم الفيكتورز ديت، واقدر كمان ان انا يعني اخلي البروجرام بتاعي احسن واحسن. طيب فلنفترض ان انا هزود سرعة الانيميشن شوية وابدا اعمل رن. دلوقتي انا شايف حركة اسرع، دايما ناحية اليمين زي ما احنا معرفين. طبعا المومنتم بيتغير في مع اتجاه الاف نت، فممكن نغير الاف نت، نخليه مثلا بدل في الاكس نخليه في الواي ونشوف. الاحظ انه فعلا بيطلع لفوق بالشكل ده، او البوكس او الكورت ماشيه فين بالظبط. طيب دي حاجه بسيطه تقدر بيها تعرف هو التغير بيكون في انهي اتجاه. في حاجه كده ظريفه ممكن ان احنا نعملها، وليكن نرجعه تاني ال 100.
فلنفترض انت عايز تعمل تاتاتش فيكتور، الفيكتور ده يكون اتاتشد للمومنتم بتاع الكورت دي، يوريك المومنتم فين. فنعمل كده وليكن attach vector attach arrow كده، وهقول ان الارو ده هيبقى عبارة عن الكورت، بس تحط بقى هو دوت بي ولا دوت ام، ولا طبعا الام دي رقم سكيلر فهو البي. تعالوا نشوف. دلوقتي التريل ظهر، هتلاحظ قدام في كده زي ايرو، الايرو ده بيوريك هو الاتجاه بتاع المومنتم فين. فانا المومنتم بتاعي المومنتم فيكتور ناحية اليمين، فهتلاقي دايما الايرو ده عمال بيزيد ناحية اليمين. طبعا ممكن تتحكم في لونه، ممكن تتحكم في حجمه، ممكن تتحكم في كذا حاجة. احنا بس يهمنا دلوقتي هل الفكرة وصلت ولا ما وصلتش. هو كده بيقول لك ان في اتجاه المومنتم بتاعي ناحية اليمين. ممكن طبعا اتحكم في كل حاجة زي ما قلنا. ممكن مثلا shaft width equal 0.03 والcolor دوت وليكن جرين. تمام، نخلي مثلا اسرع شوية. هتلاحظ ان في ايرو هنا ناحية اليمين. طبعا انت ممكن تحط if condition لو انت عايز يعني توقف عند لحظة معينة، او ممكن تخليها مثلا هنا وليكن 3 or 4 ونشوف انيميشن بسيط كده. خلاص اعداد الثواني خلصوا، فهتلاحظ هنا بكل بساطة ده الايرو اللي بيريبريزنت المومنتم بتاعي، اللي هو طبعا بيفضل يزيد كل شوية وهكذا. لو انت غيرت النت فورس خليتها مثلا هنا 1 وهنا 1 وجيت تشوف، تلاحظ ان المومنتم في الاتجاه ده. طبعا في ناس ممكن ما تحبش، يقولك طب انا مش عايز الاتاتش تريل. خلينا نشوف من غير الاتاتش تريل اللي هيحصل. هتلاحظ ان انت بكل بساطة الاوبجكت بيتحرك، وهنا اتجاه المومنتوم بتاعي بيكون بالشكل ده. تمام، وده اللي احنا عايزين نعرفه في المقدمة البسيطة دي.